يا واش الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد وفي نهار جديد. نتمنى تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غندوي على واحد الموضوع اللي بزاف ديال الناس كيسولوا فيه، اللي هو كيفاش نربح من يوتيوب. كاينين بزاف اللي دايرين عندهم قنوات وباقي ما عارفين شنو خاصك باش تبدا تربح من يوتيوب. داكشي علاش درت هذا الفيديو، وكنواعدك الا تبعتي هذا الفيديو من الاول حتى الاخر غتخرج فاهم الخوارزميات ولا الشروط ولا شنو خاصك باش تربح من يوتيوب. كنواعدك انك غتفهم كلشي في هذا الفيديو. غنديرو بالدارجة وغنشرحو بابسط مثال. ما عليك الا تابونا في هذه القناة وتتبع هذا الفيديو من الاول حتى الاخر، وكنواعدك انك غتخرج فاهم كلشي من الاول حتى الاخر. نبداو على بركة الله. المهم الخوت، اول حاجة كيخصك تكون عندك مني تكون بادي القناة ديالك ولا كريتي القناة ديالك وبديتي كتلوح الفيديوهات ديالك باش تبدا تربح من يوتيوب، خاصك جوج شروط اللي هما اساسيين. اول شرط اللي هو 1000 abonnés او 1000 مشترك، خاص ضروري تكون عندك في القناة ديالك. هذه ضرورية ومؤكده، خاص توصل ليها باش تبدا تربح من يوتيوب. ولكن خاص الشرط الثاني اللي هو يا اما اسمع مزيان، يا اما تكون عندك 1000 abonnés وتحقق 4000 ساعة ديال المشاهدات في عام، في اول عام 12 شهر، ولا تكون عندك 1000 abonnés و 10 المليون من المشاهدات في les reels ولا الشورتات. فهمتيها؟ المهم 1000 abonnés راه ضرورية في كلا الحالتين، خاص ضروري تكون عندك 1000 abonnés ولا 1000 abonnés و 4000 ساعة ديال المشاهدات، ولا 1000 abonnés و 10 المليون ديال المشاهدات من les reels من الشورتات. هذا ما كان بالنسبة للشروط باش تبدا تربح من يوتيوب. ومني كتحقق هاد الشروط كيخصك تدفع القناة ديالك الادسنس باش تولي تربح من عن طريق الاعلانات. ولكن ماشي الاعلانات هما بوحدهم اللي كتربح منهم في اليوتيوب، كاينين بزاف ديال الحوايج اللي يمكن لك تربح من خلال ديالهم في يوتيوب. من غير الاعلانات كاينه الرعاة الشركات، يمكن لك مني كتكون يعني قناة ديالك بديتي كتلوح فيديوهات وبدا كيكون عندك التفاعل وعندك مشاهدات، كيجيو الشركات كيقول لك sponsoriser لينا، كدير كيجيو عندك الشركات كدير sponsoriser لاي منتوج ديالهم. من هادشي مني كيكون عندك التفاعل في القناة. وكاين الاعلانات وال super chat اللي يعني الرعاة المتابعين كيولي يعاونوك في ال super chat. وكاينين بزاف ديال الحوايج اللي غنطرقوا لهم من بعد. خاصك تفهم كيفاش تربح من يوتيوب. وكنصحك مني تبغي تبدا من يوتيوب في يوتيوب، اختار المجال اللي كتبغيه انت واللي كتبغيه بزاف وكتفهم فيه، حيتاش غتطور فيه راسك بزاف وما ديرش الخطا اللي درتو انايا. خاصك الاستمرارية بزاف هي اللي كتحكم على بنادم انه غيربح من يوتيوب ولا غيفشل في يوتيوب. الخطا اللي كيديروا بزاف ديال الناس هو انهم ما كيركزش على محتوى واحد. بحالي انا حتى انا راس طارو ما كنركزش ما كنركزش على محتوى واحد، كنخلطو. الا شفتو في القناة ديالي شحال هادي ما كنركزش على محتوى واحد، كندير بزاف ديال الفيديوهات، الفلوغات، كندير هنايا شنو كدير، بزاف ديال الحوايج. ولكن في هذه الوقيته ان شاء الله غنحاول نركز على محتوى واحد، وكنواعدكم اننا غنوصلوا ل 100,000 abonnés ان شاء الله. قال لي maybe tomorrow maybe one day. المهم شي نهار غنوصلوا ل 100,000، وكنواعدكم اننا غنديروا بزاف ديال الحوايج في هذه القناة ديالنا، وغنديروا بزاف ديال الحاجات. تبعوا معنا ودير معكم واحد المتابعة اللي وصل لهاد اللقطة. وديك الساعة غندويو على واحد الاغلاط اللي كيديروهم بزاف ديال الناس. كتقلب تقليد ال youtubers، ما عمرك تقلد. هادي من ما بين اكبر الاغلاط اللي ارتكبتها انايا. ما تقلدش، دير داكشي اللي كتفهم فيه وطلقها تسراح. هادشي اللي كاين. الا بغيتي تزيد للقدام كون على طبيعتك. كتبغيني انا كتبغيني كما انا، يعني ما غاديش نزوق باش تبغيني نتايا ولا يبغيني شي واحد اللي ما كيبغينيش. كيما كنقول ديما الباب مفتوح من الجهة اللي عندي، ولكن باش اللي خرج ما يوليش مرة اخرى. المهم هذا ماشي الموضوع ديالنا الخوت. خاص تكون على الطبيعة ديالك بطبيعة الحال وتطلقها تسراح. غتولي دير مجال اللي كتفهم فيه انت باش ما ديرش. غلط ولا تبقى دير واحد المجال اللي كتفهم فيه بزاف وباش تعطي فيه من هنا للقدام، وتختار ال niche، يعني تركز على حاجة وحده اللي غديرها. مثلا كدير الطبخ، ركز على الطبخ، ماشي دير الطبخ ودير فيديو على الدين، ولا كدير فيديو ديال الدين ما ديرش كنطيب مطيشه ولا كنطيب البيض. ركز على الطبخ، ركزتي على الدين ركز على الدين، ركزتي على الفلوغات ركز على الفلوغات. واخا هاد القناة اصلا كنت دايرها على وديت الفلوغات، وباقي ان شاء الله يقدر نديرو قناة جديدة ولا نديرو قناة بين ما تيسرات الامور ان شاء الله، وغنبداو الفلوغات ديالنا. المهم في الاخر الخوت بغيت نقول لكم واحد الحاجة، اي قناة ناجحة شفتوها، اي قناة ناجحة شفتوها ولا كانت في البداية باديه من الصفر. المهم الخوت اخر حاجة بغيت نقولها لكم اللي هي واحد الحاجة، اي قناة شفتيها ناجحة اليوم راه déjà كانت صغيرة وتقاتل عليها مولاها ودار بزاف ديال الحوايج، خاصة الاستمرارية وتستمر. كنواعدكم الا طبقتي واحد الحاجة اللي انا ما طبقتهاش غتنجح في اليوتيوب وغتنجح في السوشيال ميديا كاملة. الخوارزميات ديال السوشيال ميديا شنو هما؟ انك خاص تكون الاستمرارية. مثلا غدير فيديو كل نهار، واخا هي راه صعيبة بزاف، غدير فيديو كل نهار، خاصك ديما دير فيديو كل نهار وتركز على واحد الوقيته اللي تلوح فيها الفيديوهات ديالك، غي développer automatique غتولي تلوح فيديو ديالك غيلوحو اليوتيوب، هو من الاوائل في اليوتيوب. وهذا ما كان الخوت، ما تنساش تشترك في القناة ديالنا ودير واحد ال like باش يوصلك كل جديد، وتبارطاجي الفيديو باش نكبروا العائلة ديال اقبور. تخلي لي معاك في التعاليق شنو المجال اللي باغي تبدا فيه ولا المجال اللي كتبغيه بزاف باش نديروا عليه فيديو، علاش لا. وتمنى دعيو معايا نكمل ان شاء الله ونكملوا مجموعين، وبارطاجي معاك القناة باش نكبروا العائلة ديال اقبور. و peace ليكم الخوت.